إذا تحدثنا عن ضرب عدد من منزلة واحدة بعدد مكون من 3 منازل، هو كان بيشبه درسنا اللي تعلمناه سابقا، ضرب عدد من منزلتين، ولكن بيختلف إنه صار عندي منزلة بالمئات، الآحاد، العشرات، المئات، فأنا بضربهم في عدد، العدد بضرب الآحاد وكذلك بضرب العشرات وبضرب المئات. والآن يوفر أحمد كل يوم 532 دينارا. هيا نجد ما يوفره أحمد في 4 أيام. أحمد بالأربع أيام رح كل يوم يوفر 532 دينارا. أنا بدي أوجد كم رح يوفر في ال4 أيام. أنا بقدر إني أنا أجمعهم بس رح ياخد مني وقت كبير، فأنا بستبدل الجمع التكراري بعملية الضرب. إذا بيكون الإجابة من المعطيات السؤال، معطيات السؤال إنه حكالي كم أحمد بوفر كل يوم. إحنا المطلوب منا نوجد كم رح يوفر أحمد في 4 أيام. إذا مطلوب مني أضرب 4 ضرب 532 لأجل ما يوفره أحمد. نضرب بداية باستخدام الطريقة التوزيعية، ثم ننتقل للضرب العمودي وأخيرا للضرب الأفقي. الطريقة التوزيعية، ال4 ضرب 532، ال4 بتبقى مثل ما هي، ضرب 532 بدنا نحط الآحاد لحال والعشرات لحال والمئات لحال، نوجد القيمة المكانية أو المنزلية لإلهم اللي هي تسمى بالصورة الموسعة. إذا أنا بدي أكتب العدد المكون من 3 منازل بالصورة الموسعة. 4 ضرب 2 زائد 30 زائد 500. الخطوة اللي بعدها ال4 بالضرب رح تتوزع على الجمع، لأنها اسمها توزيعية، أنا بدي أوزع الضرب على الجمع. ال4 رح تضرب ال2، وال4 بتضرب ال30، وال4 بتضرب ال500، أي بتضرب الآحاد وبتضرب العشرات وبتضرب المئات. نوجد نواتج الضرب. 4 ضرب 2 8 زائد 4 ضرب 30، بننقل الصفر، و4 ضرب 3 12 زائد 4 ضرب 500، بننقل الصفرين، و4 ضرب 5 بتساوي 20، أي 2000. أوجدنا نواتج عملية الضرب، ننتقل لنوجد نواتج عملية الجمع، نجمعها بيكون الناتج 2128. والآن بعد أن أجرينا عملية الضرب باستخدام الطريقة التوزيعية، هيا نستخدم الضرب العمودي. 532 ضرب 4. 4 بتضرب الآحاد وبتضرب العشرات وبتضرب المئات. 4 ضرب 2 آحاد 8 آحاد. 4 ضرب 3 آحاد 12. نوضع الاثنين والواحد باليد. 4 ضرب 5 20 زائد 1 21. والآن ننتقل إلى الضرب بالطريقة الأفقية. نلاحظ أن الضرب بالصورة العمودية والضرب بالصورة الأفقية بيكون مكتوب بشكل أفقي. 4 ضرب 532، 4 بتضرب الآحاد للعدد الثاني، 4 ضرب 2 8، والأربعة بتضرب العشرات للعدد الثاني، وكذلك الأربعة بتضرب المئات. إذا الضرب بالطريقة الأفقية، الأربعة بتضرب الآحاد وبتضرب العشرات وبتضرب المئات بصورة أفقية، فبيكون الناتج 2128. لكل فرد الحق في التمتع بعدالة اجتماعية. يتبرع محمد بمبلغ 125 دينارا شهريا لجمعية خيرية ترعى اليتامى، فكم دينارا تبرع محمد في 3 أشهر؟ إذا عنا مسألة أمامنا تحكيلي إنه محمد متعود إنه يتبرع بمبلغ، هذا المبلغ قيمته 125 دينار شهريا لجمعية خيرية هي بترعى اليتامى. أنا بدي أعرف كم دينار بتبرع أحمد في 3 أشهر. المسألة أمامي فيها معطيات، المعطيات إنه محمد أنا عرفت كم بتبرع شهريا، بتبرع بقيمة 125 دينار. أنا المطلوب مني أوجد كم بتبرع محمد في 3 أشهر، معناها المطلوب بحكي لي إنه 125 تجمعيها للشهر الأول والشهر الثاني والشهر الثالث. بس أنا كبرت، بستبدل عملية الجمع التكراري بما إنه كل شهر رح يتبرع بنفس المبلغ، بستبدلها بعملية الضرب. فمنمثلها أمامنا 1 100
واثنين عشرات وخمسة آحاد، 125 زائد 125 زائد 125. بدنا نجمعهم مع بعض بعملية تسمى عملية الضرب بدل الجمع المتكرر، فبتصبح 3 ضرب 125. نضرب الآحاد، 3 ضرب 5 آحاد بتساوي 15، أي أنا عندي 5 بالآحاد وواحد بحمله للعشرات بتحمله الاثنين. ننتقل، 3 ضرب 2 6، 6 عشرات وكمان معي واحد باليد بتصبح 7 عشرات أي 70. ثم ضرب المئات، 3 ضرب 1 مئات، 300 أي 300. نضرب أفق عموديا، 3 ضرب 5 15، 5 وواحد باليد، 3 ضرب 2 6 زائد 1 7، 3 ضرب 1 بتساوي 3 أي 125 ضرب 3 بتساوي 375 دينارا راح يتبرع محمد خلال 3 أشهر. إذا تحدثنا عن عملية ضرب عدد من منزلة بعدد من 3 منازل. إذا كان عدد مكون من 3 منازل، عدد المنزل راح يضرب الآحاد، راح يضرب العشرات وكمان يضرب المئات. هذا هو الاختلاف البسيط بين الدرس اللي تعلمناه سابقا إنه كان العدد بضرب الآحاد وبضرب العشرات. معناها أنا اليوم ما أخذت درس جديد، أنا استفدت معلومة جديدة في الضرب. ما بدنا نعقد حالنا في درس الضرب. والآن ننتقل إلى الكتاب إلى التمرين 2. ألف 212 ضرب 4. عنا عدد مكون من 3 منازل ضرب عدد مكون من منزلة. المنزلة بتضرب الآحاد وبتضرب العشرات وبتضرب المئات. 4 ضرب 2 بيساوي 8 بنضعها بالآحاد. 4 ضرب 1 بتساوي 4 بنضعها بالعشرات. و4 ضرب 2 بتساوي 8 بنضعها بالمئات. إذا 848. ننتقل بقى، 601 ضرب 5. 5 بتضرب الآحاد، 5 ضرب 1 5. 5 بتضرب العشرات، 5 ضرب 0 0. 5 بتضرب المئات، 5 ضرب 6 30 أي 3005. ننتقل لجيم، 3 ضرب 321. 3 بتضرب الآحاد، 3 ضرب 1 3. 3 بتضرب العشرات، 3 ضرب 2 6. و3 بتضرب المئات، 3 ضرب 3 9 أي 3 ضرب 321 بتساوي 963. د 9 ضرب 110. 9 بتضرب الصفر بتساوي صفر الآحاد. 9 ضرب 1 عشرات 9 و9 ضرب 1 مئات 9 فبيكون الناتج 990. إذا ضرب عدد مكون من منزلة في عدد مكون من 3 منازل، المنزلة الواحدة بتضرب الآحاد وبتضرب العشرات وكذلك بتضرب المئات. تمرين 4. نضرب عموديا ونضرب أفقيا. بداية نبدأ بالعمودي، 126 ضرب 7. 7 بتضرب الآحاد وبتضرب العشرات وكذلك بتضرب المئات. 7 ضرب 6 آحاد 42، الاثنين في الآحاد والأربعة بالعشرات. 7 ضرب 2 14 زائد 4 18، 8 آحاد وواحد عشرات. 7 ضرب 1 7 زائد 1 8 أي أن الناتج 882. ننتقل، 109 ضرب 8. 8 ضرب 9 72. 8 ضرب 0 0 زائد 7 7. 8 ضرب 1 8. 872 الناتج. ننتقل للضرب الأفقي، 5 ضرب 444. 5 ضرب 4 20، 0 و2 باليد. 5 ضرب 4 20 و2 22، 2 و2 باليد. 5 ضرب 4 20 و2 22، إذا بيكون الناتج 2220. 8 ضرب 690. 8 ضرب 0 0. 8 ضرب 9 72. و8 ضرب 6 48 زائد 7 55، فبيكون الناتج 5520.